سادتي وسيداتي، طيب الله أوقاتكم أينما كنتم بكل خير. أحييكم وفي هذه نشرة أخبار المساء من الفضائية الإريترية والمستهل بأبرز العناوين. حاكمة إقليم شمال البحر الأحمر تتناول مستوى التعليم مع سكان مديرية فورو. مدرسة وين الفنية تخرج 120 طالبا. أنشطة نفير بمناسبة 20 من يونيو. إيران تصعد بصواريخ فرط صوتية وتهدد مفاعل ديمونا. أكثر من 100 قتيل وعشرات الإصابات في هجوم جديد بشمال نيجيريا. الجيش الصيني يجري دوريات بحرية وجوية مشتركة في بحر الصين الجنوبي. السلام عليكم ورحمة الله. التقت حاكمة إقليم شمال البحر الأحمر السيدة أسمرة برها بسكان ضاحيتي ربروبيا ومالكا يومي 14 و15 من يونيو الجاري للمناقشة حول المشاركة في التعليم. وأوضحت أن الحكومة تبذل جهودا جادة لتوسيع الخدمات الاجتماعية بشكل عام والخدمات التعليمية في المناطق المهمشة بشكل خاص، مذكرة المواطنين بضرورة إرسال أبنائهم إلى المدارس لأن المشاركة في بعض المدارس ليست بالمستوى المتوقع بسبب عدم تجمع القرى. وأضافت أن مرافق الخدمات الاجتماعية يجب أن تضع في الاعتبار توفير مياه الشرب والخدمات الصحية والنقل والمسافة بين المساكن عند إنشائها. وأكد الأهالي من جانبهم أنهم سيساهمون في بناء وصيانة مؤسسات الخدمات الاجتماعية بما يخدم مصالحهم وتأكيد المشاركة الواسعة في التعليم. خرجت مدرسة وين الفنية الداخلية الواقعة في مدينة نقفة 120 طالبا من بينهم 44 طالبة يوم أمس 15 من يونيو بعد التعليم التقني الذي تلقوه لمدة عامين في الميكانيكا والكهرباء والبناء بالإضافة إلى النجارة والحدادة. وأوضح مدير المدرسة الأستاذ قلاب زرعو إن المدرسة تستقبل الطلاب الذين قدموا من مختلف المدارس الثانوية في البلاد بعد تخطيهم للصف العاشر ليتلقوا التعليم المهني والتقني لمدة عامين، حيث تعمل المدرسة على تخريج مهنيين تقنيين. وأشار مدير عام التعليم الفني بوزارة التعليم السيد تسفاي سيون بدوره لأن الحكومة تقوم باستثمارات ضخمة في تنمية الموارد البشرية لبناء اقتصاد وطني مستدام، معربا عن أمله بأن يخدم الخريجون شعبهم ووطنهم بكل تفان وإخلاص. وأكد ممثل الخريجين أنهم اكتسبوا المهارات المهنية الأساسية وهم مستعدون للمساهمة في خدمة الوطن. وقال الخريجون وأولياء الأمور لوكالة الأنباء الإريترية إن ثمار سياسة الحكومة في بناء البلاد من خلال إنتاج مواطنين أكفاء أصبحت أكثر إشراقا. في الختام تم تكريم الطلاب المتفوقين. وقد تأسست مدرسة وين الفنية عام 1985 في الساحل الشرقي خلال فترة النضال، وتم تحديثها عام 1997 وتم إضافة مباني ومعدات إلى المدرسة في عام 2021. شهد عدد المتبرعين الطوعيين بالدم في إقليم شمال البحر الأحمر ارتفاعا ملحوظا بفضل تضافر الجهود لضمان توفير الدم الآمن والكافي في المرافق الصحية، وذلك خلال حفل أقيم بمدينة مصوع بمناسبة 14 من يونيو اليوم العالمي للتبرع بالدم. وذكر رئيس فرع جمعية المتبرعين الطوعيين بالدم بالإقليم السيد تولد تسفازجي في الكلمة التي ألقاها بالمناسبة إن الجمعية قامت بعمل جدير بالثناء في التنظيم وإجراء حملات التوعية لزيادة عدد المتبرعين بالدم طوعيا خلال السنوات الأخيرة، حيث تم جمع 1365 وحدة دم خلال الحملات التي أجريت في عام 2024 بمستشفيات نقفة وفعبة وجندع ومصوع. وتحدث المدير الطبي لمستشفى مصوع الدكتور زموي مكنن عن أهمية التبرع بالدم وفوائده الصحية والأخلاقية، مشيرا إلى أنه تم جمع 600 وحدة دم من المتبرعين الطوعيين هذا العام بفضل الجهود المتواصلة مع الشركاء. وأكد مدير عام قسم الخدمات الاجتماعية في الإقليم السيد رزان نفسها إن هذه المهمة ليست مقتصرة على الجمعية وحدها، وأن المشاركة الفعالة من كل مواطن أمر ضروري لتحقيق نجاعة برامج التبرع بالدم وإثراء محتوى بنك الدم.
وتميز إحياء ذكرى اليوم العالمي للتبرع بالدم الذي يوافق 14 من يونيو هذا العام بعروض فنية تعكس هذا العمل البناء، ورسالته تحت شعار دعونا نتبرع بالدم ونمنح الأمل وننقذ الأرواح معا. تم تنظيم ورشة عمل في مديرية فورتوساوا للقضاء على الممارسات الضارة وزواج القاصرات على وجه الخصوص، بالتنسيق بين مكاتب العمل والرعاية الاجتماعية والصحة والاتحاد الوطني للمرأة الإريترية بالمديرية. وذكر ممثل مكتب العمل والرعاية الاجتماعية بالمديرية سيد إدريس محمد صالح إن الممارسات الضارة المختلفة لها تأثير سلبي على صحة المرأة والحياة الاجتماعية والاقتصادية للأسر، مشيرا إلى العبء الاجتماعي الذي تتعرض له النساء بهذا الشأن. وأضافت مسؤولة مكتب اتحاد المرأة السيدة آمنة عجيل إن النساء هن الضحايا الرئيسيات للممارسات التي لم يتم القضاء عليها بشكل كامل، موضحة أن العمل جاري للقضاء عليها برفع وعي المجتمع. في غضون ذلك تم تقديم محاضرة حول القضاء على الممارسات الضارة في مديرية قلوج. تم بهذه المناسبة دعوة كافة الجهات الحكومية والجهات المعنية إلى العمل الجاد، لأن التغييرات المتوقعة لم تتحقق بالرغم من تنظيم حملات مستمرة. قام أعضاء الجمعية التعاونية للفرقة العسكرية 85 سابقا و32 وجمعية تعليم قيادة السيارات في الإقليم الأوسط بنفير في مقبرة الشهداء في أسمرة ومنطقة بيت قرقيش يوم 15 من يونيو. وقام أعضاء جمعية الفرقة العسكرية 85 سابقا برعاية الأشجار وحملة نظافة في مقبرة الشهداء. وقال رئيس الجمعية المقدم قبرة نسائي إن البرنامج استمرار للأنشطة التي جرت سابقا في منطقة مايدمنت ومناطق أخرى، موضحا قيام أعضاء الجمعية بأنشطة مماثلة في جميع المديريات. وذكر المشرفون على جمعية تعليم قيادة السيارات إن أعضاء الجمعية يقومون سنويا بنفير في مقبرة الشهداء اعتزازا وتمجيدا للشهداء. في غضون ذلك قام أعضاء الجمعية التعاونية للفرقة العسكرية 32 بنفير في نفس اليوم في منطقة بيت قرقيس. وذكر منسق البرنامج السيد دانيال أرجاي وجود برنامج مستقبلي لزراعة الأشجار ورعايتها. على الصعيد نفسه نظمت مسيرة وبرنامج توريث في مديرية صرون بمناسبة 20 من يونيو يوم الشهداء. وتضمن البرنامج رحلة سير إلى الدفاعات قرمخل يوم 10 من يونيو بمشاركة أفراد قوات الدفاع وعمال المؤسسات العامة والطلاب. وأوضح مدير مديرية صرون بالإنابة السيد هيثم منقشة أهمية الرحلة لتوريث التاريخ والقيم. بعد الفاصل سادتي أعود بالأخبار الخارجية. في ظل التحذيرات الإيرانية من موجات ردة أكثر حدة وفتكا، دخلت المواجهة مع إسرائيل مرحلة جديدة من التصعيد وسط استخدام طهران لصواريخ بعيدة المدى وتلميحات باستهداف مواقع استراتيجية حساسة بينها مفاعل ديمون النووي. وأكد محللون عسكريون أن إيران بدأت في استخدام أنواع جديدة من الصواريخ، أبرزها قادر وآخر مشهر، وصواريخ كروز متطورة ذات مدى أبعد وقدرة تفجيرية أكبر. وشهدت الساعات الأخيرة تصريحات أوروبية لافتة من بينها تحذير ألماني لإيران من تطوير السلاح النووي، وتصريح بريطاني بعدم استبعاد التدخل لحماية إسرائيل. وبين التصعيد العسكري والتوازنات الجيوسياسية يبقى المشهد مفتوحا على جميع الاحتمالات، وسط قلق متزايد من أن تتحول الحرب بين إسرائيل وإيران إلى صراع إقليمي شامل. أدى هجوم مسلح استهدف مجتمعا محليا في ولاية بينو النيجيرية إلى مقتل ما لا يقل عن 100 شخص، وفقا لما صرح به مسؤولون محليون وشهود عيان. وأفادت المصادر أن الهجوم وقع في قرية يليواتا في منطقة جوما الحكومية بولاية بينو. وفي تصريح لوكالة الأناضول قال رئيس اتحاد مزارعي وادي بينو دينيس دينن إن 102 قتلوا في الهجوم الذي نفذه مسلحون يشتبه في أنهم رعاة. وأضاف أن 100 آخرين أدخلوا مستشفى ولاية بينو الجامعي وحالتهم حرجة. ونشرت الشرطة المحلية بيانا قالت فيه إنها تعلن ببالغ الأسى والحزن عن وفاة العديد من الأشخاص وإصابة آخرين، مضيفة أنها لن تتوقف عن ملاحقة المجرمين وستواصل الجهود لضمان أمن الجميع.
أعلن الجيش الصيني إجراءه دوريات بحرية وجوية مشتركة في بحر الصين الجنوبي ردا على محاولة الفلبين حشد دول خارج المنطقة لتنظيم دوريات مشتركة. ونقل تلفزيون الصين المركزي CCTV عن المتحدث باسم قيادة الجبهة الجنوبية لجيش التحرير الشعبي الصيني تيان جيون لي القول إن قوات الجبهة تبقى على حالة تأهب قصوى للدفاع عن سيادة الصين الإقليمية وحقوقها ومصالحها البحرية. وأكد أن أي نشاط عسكري يرمي إلى زعزعة استقرار بحر الصين الجنوبي وخلق بؤر توتر يخضع للسيطرة التامة. تعتبر بكين أن قيام مانيلا بدوريات مشتركة مع دول من خارج المنطقة خطوة تزيد من المخاطر الأمنية في المنطقة وتقوض السلام والاستقرار الإقليميين. ضرب زلزال بقوة 6.1 درجة البيرو وأسفر عن مقتل شخص في ليما وإصابة 36 بجروح وتسبب في انزلاقات في التربة بحسب السلطات. وضرب الزلزال على مسافة حوالي 30 كيلومترا جنوب غربي مدينة كايا والساحلية القريبة من ليما وفقا للمركز الوطني لرصد الزلازل. وقالت البيرو إن الزلزال لم يستدعي إصدار تحذير من احتمال وقوع تسونامي. وأظهر مقطع فيديو بثته محطة تلفزيونية انزلاقات تربة في مناطق مختلفة في منطقة ليما. وتقع البيرو ضمن حزام النار في المحيط الهادئ وهي منطقة شاسعة ذات نشاط زلزالي كثيف تمتد على طول الساحل الغربي للقارة الأمريكية. ختاما سيداتي وسادتي لنشرة أخبار المساء أعود فأذكر بأبرز العناوين. حاكمة إقليم شمال البحر الأحمر تتناول مستوى التعليم مع سكان مديرية فرع. مدرسة وين الفنية تخرج 120 طالبا. أنشطة نفير بمناسبة 20 من يونيو يوم الشهداء. إيران تصاعد بصواريخ فرد صوتية وتهدد مفاعل لبنان. أكثر من 100 قتيل وعشرات الإصابات في هجوم جديد بشمال نيجيريا. والجيش الصيني يجري دوريات بحرية وجوية مشتركة في بحر الصين الجنوبي. انتهت نشرة أخبار المساء قدمتها لحضراتكم.